باجي ثالثة ألف با. بعد تقديم نشاتاتهم أوجه النداء إلى الأخ صاحب المنسة من السبت الثالث ألف كي يأتي إلى المنسة. أيها السادة الأفاضل، أولا وقبل كل شيء نحمد الله جل وعلا حيث شرفنا بأخذ هذه الحفلة الميمونة المباركة. وثانيا أتقدم بغاية الشكر والامتنان إلى سماحة الأساتذة الكرام حيث أتاحوا لنا هذه الفرصة الذهبية لتعلم اللغة العربية، وبذلوا لتثقيفنا وتهذيبنا مجهودهم الأكبر، وسرفوا من أوقاتهم الثمينة، راجين من الله تعالى الأجر والثواب. يا معشر الطلبة، إن الطالب لا يدرس لأن يعيش في ناحية الحياة متجنبا عما يقع في المجتمع، بل إنما هو يدرس ليقود المجتمع بأسره وليلعب دور الملاح. لذا على كواهل الطالب العلم مسؤوليات كبرى لا بد أن نعرفها كي نكون على بصيرة في سبيل طلب العلم. فوجه النداء إلى الأخ عرفان الله ليلقي الأوضاع على مسؤوليات طلاب العلم، فليتشرف نحو المنصة مشكورا. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها السادة، لقد غمرني سرور وبهجة حيث قمت بين أيديكم أتحدث عن الموضوع المهم، وهو مسؤوليات طلاب العلم الديني وفضلهم العظيم. أحبتي في الله، لماذا نشعر بمركب النقص ويحيطنا اليأس؟ اليأس من عامة الناس يدل على ضعف الدين والإيمان والعقيدة، وما صدوره من العلماء وورثة الأنبياء وطلبة العلم وحملة الإسلام كأمثالكم، فليس إلا الجهل بعظمة النبوة وشأنها الجليل والانتقاص من قدر اليقين والاستسلام. هذا وإنكم تنتسبون إلى الرجال الذين لهم قدم صدق في العدمة. يقول عنهم الشيخ الرومي رحمه الله تعالى: يتملكون النخوة والعزة مثل الملوك، فلا ينبغي أن يطلب الاحترام من الناس. وقال عنهم الشيخ سعدي رحمه الله تعالى: إنهم عظماء وملوك بلا نجوم وأزياء. أعزائي في الله، أنا على يقين من أننا أعزاء ونفوسنا مكرمة، ولكن أصابنا مرض مركب النقص ولا دواء له إلا أن نعرف قيمتنا ونعرف ثروتنا ورأس مالنا. وهناك رجال تتبعوا صلاحياتهم وقدراتهم شهد لهم المجد والشرف بالرفعة والمنزلة في تاريخنا القديم والحديث، ورأوا إلى حكومات العالم بكل ازدراء واحتقار. أيها السادة، كم من الناس لا يطيب عيشهم ولا يقدر لهم الحياة، فالمنقذ لهم من غيهم وفسادهم هو إحلال الإسلام محله وإحياء تعليمات الأنبياء. فالإحلال والإحياء يقومان على أكتافكم، وإنهما من أكبر مسؤولياتكم التي يعبوها على كواهلكم. أيها السادة، إن زمام العصر الراهن في أيديكم، وإنما أنظار العالم تستشرف إليكم آملين متوقعين
نظرا إلى طبيعة أسلافكم وخدماتهم الجليلة، لأنهم كانوا زهادا عن الدنيا والمقبلين على الدين والآخرة، كالإمام أبي حنيفة والإمام أحمد رحمهم الله تعالى، فلم تقدر الحكومة العباسية شراءهم ولا شراء علمهم، وكالإمام مجدد الألبستاني رحمه الله تعالى صاحب العزم والعزيمة الذي آثر الأسر على الخضوع للملك جهانجير. أعزائي في الله، هؤلاء أسلافكم في القرن العشرين الذين آثروا القناعة واكتفوا برواتب بسيطة، وحق لكم أن تقرأوا هذا البيت: أولئك آبائي فجئني بمثلهم، أولئك آبائي فجئني بمثلهم إذا جمعتنا يا جريد المجامع. شمروا فشمروا أيها السادة وتجاسروا، واحملوا هذا العبء الثقيل على كواهلكم، وقوموا بمسؤولياتكم حتى تستفيد بكم الأمة المحمدية المرحومة والمغفورة. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. ما شاء الله، هذا كان أخانا إرفان الله، لقد وضح لنا مسؤوليات طلاب العلم. الله أسأل أن يوفقنا للعمل على ذلك. والآن أوجه النداء إلى الأخوين الكريمين محمد ياسر وشيان ليقدما من التراكيب النحوي النادرة أمام حضراتكم، فليتقدما نحو المنصة مشكورين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما عرفتك أيها الأخ، فهل لي أن أتعرف على اسمك الكريم؟ نعم بالطيب والطبع. اسمي محمد ياسر، وما اسمك الكريم أيها الأخ؟ اسمي محمد شيان. وما أنت يا ياسر؟ ما أنت؟ حيرتني بسؤالي. ما أنت؟ فماذا تراني في ظنك يا شيان؟ لعلي أراك عالمة، لا خيب الله بك ظني. نعم أنا عالم التوراة والإنجيل والزبور والقرآن الكريم، واطلعت على كلها. فهل لي أن أسألك شيئا؟ نعم بالطبع. هل لك يد طولى في علم النحو؟ نعم إني طالعت أكثر كتب النحو حتى مطولاتها ككتاب سيبويه والوافي وغير ذلك. الحمد لله الذي وفقني مثل هذه الأصدقاء. أراه سيبويه قد قام من القبر. ماذا تتفكر يا شيان؟ دع عن ذلك، ولكني بالأمس كنت أعرض جملا فأشكلت علي، فهل لي أن تدلني عليها؟ نعم بالطبع. هناك كلمات أراها كلمات كفرية، ولكني أسمعها على ألسنة المسلمين، وهي إن فرعون وموسى في النار، يعني إن موسى نعوذ بالله أيضا يكون في النار. لا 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 لا، حاش وكلا، هذا من قلة الاطلاع على النحو. فإن الواو في قولك إن فرعون وموسى في النار قسمية، وهناك بعض الواو كلمة محذوفة وهي رب، فيصير هذه الجملة إن فرعون ورب موسى في النار، يعني أقسم بالله أن فرعون في النار. هناك كلمات أخرى أشكلت علي، وهي رأيت الكلب في الكلب يأكل كلبا، وذلك الكلب في الكلب كلبة، وإني أراها كلمات ترامب ملك الأمريكا، ولأن هذه الكلمات ما قيلت إلا في ذكر الحبيب، والكلاب أحبها هؤلاء الناس. عجبا لك يا شيان، عجبا لبساطتك بساطة الإعراب. فإن للكلب عدة معان، مثلا الحيوان الذي ينبح، والظلام، والسمك، والشيء المعلق. فاستمع بمفتوح الكلب. الكلب الأول بمعنى الحيوان النابح، والثاني بمعنى الظلام، والثالث بمعنى السمك، والرابع أيضا بمعنى السمك، والخامس بمعنى الظلام، والسادس بمعنى الشيء المعلق. فصار المعنى رأيت الكلب في الظلام يأكل سمكا، وذلك السمك كان في الظلام معلقا. فهل فهمت؟ الآن فهمت. إن ترامب لا يحب الكلاب كثيرا. هل من مزيد؟ نعم، هناك جملة أخرى أعجب من هاتين. هاتي، ما هي؟ وهي أبا حنيفة شطرنجة وهو الشافعي.
إنها جملة سهلة لا صعوبة فيها، ففي بدايتها فعل ماض وهو أباح، ثم لحقه نون الوقاية، ثم ذكر له الفاعل وهو فتى بمعنى الشاب، وهو الشافعي رحمه الله تعالى، فصار المعنى أباحني فتى لعبة الشطرنج، وهذا الفتى هو الإمام الشافعي رحمه الله تعالى. فهل تم مشكلاتك؟ تكاد تتم، ولكن هناك لفظ آخر وهو يا إسماعيل الصبري. تفكرت كثيرا ولكني لا أفهمه. إنه سهل، لعلك شككت في إسماعيل بأنه اسم أحد الأنبياء، والأمر ليس كذلك، بل هناك يكون رجل يحب إحدى النساء اسمها أسماء، وهي لا تحب هذا المحب، فإن المحب يقول لها لم لا تحبينني يا أسماء، فإنه قد عيل ونفد صبري. الحمد لله أيها الأخ، إنك سهلت أمري وألقيت العبء عن ظهري، وأخبرتني من التشوش والتخبط في مثل هذه المشكلات من الإعراب، فهل لي أن أستفيد منك مزيدا؟ نعم لك هذا، لكن الوقت ضيق لا يسعنا مزيدا، سنلتقي فرصة إن شاء الله تعالى. شكرا لك والسلام. والسلام. أيها السادة، أرى أن الملل والكلل انتشر على وجوهكم، فلتنشيد أذهانكم موجه النداء إلى الأخ محمد معاذ وصديقه ليقدم الفكاهات أمام حضراتكم، فليتقدما نحو المنصة مشكورين. قرأت زوجتي قصة أخوين فولدت توأمين. قصة الفرسان الثلاثة فولدت ثلاثة توأم. يا إلهي، تعرفت زوجتي تقرأ قصة علي بابا و40 سارق. هل تستطيع أن تقرأ ما على الورقة؟ لا. والآن؟ لا. والآن؟ لا، فأنا لا أعرف القراءة والكتابة يا دكتور. بابا، لا أستطيع أن أرى أحيانا. ومتى يكون ذلك؟ عندما أغلق عيني. وما اسم أختك الصغيرة؟ لا أعرف، فهي صغيرة ولا تستطيع الكلام. تقول أنك تحلق مرة في اليوم، أنا أحلق 30 مرة كل يوم. هل أنت مجنون؟ لا، أنا حلاق. ألم أقل لك أنني لا أريد رؤيتك مرة ثانية؟ لقد قلت ذلك لشربي ولكنه لم يصدقني. ماما، سأهديك إبريق شيء جميل في عيد الأم. ولكن عندي إبريق شيء جميل. انكسر يا ماما. وفي الأخير أوجه النداء إلى الأخ صابر خان وأصدقائه ليقدموا المقام، فليتفضلوا نحو المنصة مشكورين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أوعيت من قصيدة امرئ القيس بعض الأبيات؟ نعم، كيف لا، وقصيدته تقع على ذروة من الأدب الجاهلي، ولها مكانتها الرفيعة ومنزلتها السامية في الأدب العربي. فهل تسمعنا بعض الأبيات؟ نعم، يقول امرؤ القيس في قصيدته اللامية: قفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزلي، بسقط اللواء بين الدخول فحوملي، فتوضح فالمقرات لم يعمر اسمها، لما نسجتها من جنوب وشمال، ترى بعر الأرام في رصاتها، وقيعانها كأنها حب فلفل. حسبك يا أخي، واسمعني الآن. أنا أسمعك أبيات الإمام الشافعي رحمه الله: سهلي لتنكيح العلوم ألذ لي من وصل غانية وطيب عناقي، وألذ من نقر الفتاة لدفها، نقري لألقي الرمل عن أوراقي، وأبيت سهران الدجى وتبيته نوما وتبغي بعد ذاك لحاقي. يا أخاير الزخائر وبشائر العشائر، عموا صباحا وأنعموا اصطباحا، وانظروا إلى من كان ذا ندي وندى، وجدة وجدى، وأقار وقرى، ومقار وقرى، فما زال به خطوب القطوب، وحروب الكروب، وشرر شر الحسود، وانتياب النوب السود، حتى صفرت الراحة وقرعت الساحة، وغار المنبع ونبى المربع، وأقوى المجمع وأقوى المضجع، وآل بنا الدهر الموقع والفقر المدقع، إلى أن احتذينا الوجع واغتذينا الشجع، واستبدلنا الطوى وطوينا الأحشاء على الطوى. فهل من حر آس أو سمح مؤاس، فوالذي استخرجني من قيلة، لقد أمسيت أخا عيلة، لا أملك بيت ليلة. لله دره وما أعظم شأنه، إنه والله على قمة عالية من الفصاحة والبلاغة، فهل نختبره؟ لم لا؟ إن متقته نظما فهو لك حزما. أكرم به أسفر راقت صفرته، أكرم به أسفر راقت صفرته، جواب آفاق تراقت صفرته، مأثورة سمعته وشهرته، قد أودعت سر الغناء سرته، وقارنت نجح المساعي خطرته، وحببت إلى الأنام غرته، كأنما من القلوب نقرته، به يسول من حوته سرته، كأنما من القلوب سرته، به يسول من حوته سرته، ومترف لولاه دامت حسرته، ومترف لولاه دامت حسرته، وجيش هم هزمته كرته، وبدر من أنزلته بدرته، ومستشيط تتلوى جمرته، لولا التقى لقلت جلت قدرته. خذه غير مأسوف عليه، والله لم ترى العيون مثله قط، إنه أحضر قصبات الفصاحة والبلاغة، أفلا نختبره ثانيا؟ لم لا؟ هل لك في أن تضمه ثم تضمه؟ تبا له من خادع ممازق، تبا له من خادع ممازق، أسفر ذي وجهين كالمنافق، يبدو بوصفين لعين الوامق، يبدو بوصفين لعين الوامق، زينة معشوق ولون عاشق، وحبه عند ذوي الحقائق يدعو إلى ارتكاب سخط الخالق، لولاه لم تقطع يمين سارق، لولاه لم تقطع يمين سارق، ولا بدت مظلمة
نميمة من فاسق، ولا اشمأز باخل من طارق، ولا شكى الممتول مثل العائق، ولا استعيذ من حسود راشق، ولا استعيذ من حسود راشق، وشر ما فيه من الخلائق أن ليس يغني عنك في المضائق إلا إذا فر فرار الآبق. ما أعذر وبلغ والشرب أملك. خذ الدينار الثاني وعوضهما بالمثاني. جزاك الله خيرا. قد عرفت بوشك فاستقم في مشيك. إن كنت ابن همام فحييت بإكرام وحييت بين كرام. أنا الحارث، كيف حالك والحوادث؟ أتقلب في الحالين، بؤس ورخاء، وأنقلب مع الريخين، زعزع ورخاء. كيف ادعيت الغزل وما مثلك من هزل؟ تعارجت لا رغبة في العرج، تعارجت لا رغبة في العرج، ولكن لأقرع باب الفرج، وألقي حبلي لا غاربي، وأسلك مسلك من قد مرج، فإن لامني القوم قلت اعذروا، فليس ألا أعرج من حرج. ما شاء الله. وبعد رمي أسهامهم النبيلة أوجه النداء إلى الأخ صاحب المنسة من الصف الثالث باء ليتفضل إليه. حمدا لقادر جعل علم الأدب شمسا منيرة آمنة من الأفول والكسوف. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم. أولا أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، ألا وهي